حاطه لكم فيديو عن انه راح شنو يعني احصل Robux مجاني. طبعا الطريقة كلش سهلة ومضمونة، حرفيا يعني مضمونة. فانت يعني بدون ما تجمع نقاط، بدون اي شي حرفيا، بس اللي عليكم تكتبون هذا ال map، تدخلون على هذا ال map. طبعا انا كتبت يعني اكواد ولا ارجوك هيجي، راح تلقونه اول واحد تدخلون عليه. طبعا انتم ال map، اول شي تروحون تسوون كشك، مثلا هذا مأخوذ، راح اخلي السرعة مثلا هذا كشك. تم اخذت كشك. هسه بعدين ماذا تروحون تروحون عند البحر وتكبرون الشاشة، راح تلقون صاروخ. طبعا الطريقة هي شلون اخذ 50 Robux، يعني هي مجانية بعد. انا بعد ما جربتها، يعني انا بعد ما جربتها، يعني راح اجربها وياكم، واذا اجاني Robux راح احط لكم خبر. طبعا هي هاي الكلمة لازم تكتبوها، اذا تريدون كتبوها بالتعليقات، انا كاتبتها، يعني هيك كتبوها بالتعليقات انه بنسخوها وخلوها هنا. انه بعدين تدوسون على هاي ما اللي مسختوه، تدوسون على هاي تخلونه تخلون. أنا ما أدري ليش، يمكن أكو وياكم هاي ما جاي يخلي النسخ، فأنا راح أكتبه. هسه النسخة سخنة، هسه ندوس على هاي، لحظة، صفرة، ندوس لسه، ادخل الرمز. راح يقول لكم يعني تم هاي، يعني راح تم يعني 50 Robux، يعني راح يوصلكم 50 Robux. طبعا انا مسويتها، يعني اليوم سويتها، بس بعدني يعني ما وصلي، لازم اسبوع او 5 ايام او اكثر. فالطريقة يعني كلش سهلة، حرفيا سهلة يعني. وبس لا تنسوا ال like، share، subscribe، والاشتراك. اذا انت ما مشترك اشترك، على نوصل 1000 مشترك. وبس فعل زر الجرس واشترك بالقناة وخلي like وفعل الجرس على مود يوصلك كل فيديو جديد انا انزله. وبس.